المنتخب الوطني المغربي في محاولة امكانية التمرير بالفعل، البحث عن العرضية من اشرف حكيمي، بلال خنوس. بداية قوية للعناصر الوطنيه، هدف اول لفائدة المنتخب الوطني المغربي. تمريره عرضية من الجهة اليمنى من اشرف حكيمي، وبلال خنوس ينهيها بافضل طريقه وبتسديده في مرمى الحارس جيل اورلاندو. انطلاقة امكانية تمرير ياسين جاسي مرة اخرى، الله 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 الله، نائل العلوي في المكان المناسب يضع الكره في الشباك. هدف ثاني لفائدة المنتخب الوطني المغربي. تمريره ممتازة كنقول يعني بنفس الطريقة تمريره اشرف حكيمي، هذه المرة نائل العناوي في المكان المناسب كيوضع الكره في شباك الحارس جيل اورلاندو، وهدف ثاني لفائدة المنتخب الوطني المغربي. فرحه كبيرة جماهير المغربية بهدف ثاني لفائدة العناصر الوطنية. لاحظوا المرتد هجومي سريع، ياسين جسيم وضع الكره امام اشرف لقجع. إنه يتحكم بالأمور أكثر يوما بعد يوم. لقجع. خصوصا أن أهل مصر Non, il n'y a pas, il n'y a pas, il n'y a pas. Non mais attends. Avec le Sénégal en dessous, ça va. Non, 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 Maillot d'Algérie. Non. Je te demande de le retirer. Ok. Non, non, tu sais, la sensibilité, je suis désolé. Moi, je suis d'accord. Et tu sais, moi j'aime beaucoup. Mais je te demande de le retourner. Ah, c'est des frères, on s'amuse, c'est du football. Non, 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 non. Ce match-là, il est très politique. Ok. شوف الشوع، شوف الشوع، ويلي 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 ويلي، يا ربي يا ربي يا ربي الستر، يا ربي السلامة، يا ربي، ويلي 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 ويلي، شو هذا؟ ويلي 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 ويلي، ضحكتي فينا الناس، ويلي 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 ويلي. ماتش شفنا mi-temps في شكل و mi-temps ثانية في شكل، تغييرات عديده. كيفاش قريتي الماتش ديال البارح؟ شفتي ما كاش حاجة وحده اللي تكلمنا عنها حنا قبل هنا، هو نشوفوا فريق يعني شوية شفنا des changements، فعلا كانوا des changements. شحال؟ ثلاثة، أربعة؟ تقريبا طالبي في ال côté gauche. طالبي، جاسم. جاسي في ال côté droit. خنوس دخل. خنوس حلحل في titulaire. رحيمي. رحيمي في ال défense. تقريباً شي جلس ستة ولا شادي سبعة. ودخل حلحال. حلحال. هذه كلها تغييرات تفرجنا فيها وشفناها. يمكن l'ossature ديال l'équipe دائما ما كنقولش، حيت ما بقاش عندك شي ossature، لانه تقريبا في تواجد حكيمي وبونو في les buts. انا يمكن البارح كنت كنتوقع ما يكونش بونو باش نشوف هذوك les interventions اللي غادي يدير بونو واش يقدر يديرهم الحرار. un autre gardien de but. اللي كان البارح هو بن عبيد. حيت الحرار ما حيت دارش في حيت بزاف ديال الحويجات البارح تقدر تشوفهم. تكلمنا هنا على المنتخب ديال باراغواي وقلنا بانه يعني غيكون اقل حده من الاكوادور، وبان البارح لانه المنتخب المغربي رغم انه ما سجلش في الشوط الاول كانوا عنده محاولات تقريبا 15 دقيقة حتى ل 16 17 هو اللي، ولكن في deux occasions. انا اش كنقول لكم انايا، شكون اللي غادي يخليك في الماتش؟ هو ال gardien de but. بونو. لان بهذاك الهجمة ديالك اللي درتي انت، هذاك البيت اللي كان غيتماركا ولا جوج بيوت كانوا غادي يخلوا لك، يديروا لك مشاكل. اذا ياما ياما هنا كنا كنسمعوا انه حكا وليد الركراكي كون ما كان بونو كون، وبقينا كنسمعوها حتى في la Coupe d'Afrique وداك الشيء. هي باقا ça existe. اذا راه باقي عندك un gardien de but اللي كيدير لك les interventions. هنا بغيت نرجع معكم واحد القضيه، باقي عندنا les failles في la défense، يعني اي محاولة كانوا كيمشيو بها الباراغواي كتكون خطيرة كما كانت. واش انا كنت كنقول يجلس ديوب ويبقى شادي ويديروا مع الاختيار؟ بغيتي تشوف ثنائية اخرى؟ نشوف حاجة bien sûr باش نشوف سميتو، حيت البارح الا غادي نهضروا sur le plan offensif وشفنا عاوتاني تسنينا حتى deuxième mi-temps، ودائما تقريبا المنقذ ولا نقول لك انا هو التمريره من الجناب ديال حكيمي. ديال حكيمي، يحسب الخنوس يدخل في هذيك البلاصة ويضرب هذيك الكره مزيانه. عاوتاني. هو حساب الجاسم حتى هو اللي قاد هذيك la transition. شوف، انا كندير لك جوج لعابه. البارح المغرب، انا قبل ما نختم معك الشوط الاول، اللي كان كيشتغل فيه البارح هو الطالبي في ال côté gauche، ولكن ما لاحظتيش بانه تقريبا le style ديال الزلزولي و le style ديال الطالبي ماشي بحال بحال. le style ديال الطالبي كيبغي يدير un dribble، هادو هما les Anglais، وكيبغي يدير un centre. dribble، كيسبق كره، كيسونطري. كيبغي يسونطري. الزلزولي لا. كيبقى شاد. الزلزولي خصو كيبغي يشد يدخل. ويتوغل. تصنتوا ليا، كل واحد وكيفاش دار ليه الله في اللعب ديالو. دابا الزلزولي رغم ان بجوجهم كيتسماو جناح. واخا ماشي جناح، هادو كيتسمعوا شوية des ailiers. جناح، ولكن كتقدر تقول لي ذاك الجناح وتا واش نسميو تا هو مزور، حيت هاد الايامات مزور، ما كاين عا مزور، جناح مزور، كلشي مزور. المهم سير كمل، قلت لك عجباتك هذه ديال مزور، راه كلشي مزور دابا. مهاجم مزور. جوج ماتشات هادو ما كاين عا مزور، واش غادي يلعبوا بهذا حتى الدفاع مزور؟ مزور. واش هذيك باراغواي تا هي مزوره؟ واش هذوك كلشي مزور. ما عليناش، كتدخل منير، بقى تضحك. لا حول ولا قوة. تفضل فخر. قلت لك الزلزولي le jeu ديالو كيختلف على شمس الدين الطالبي. شمس الدين الطالبي بحكم تواجده في ساندرلاند وذاك اللاعب الانجليزي كيبان لك بانه كيبغي يمشي ويدير، بانت البارح. الزلزولي لا، الزلزولي عنده توغلات، خصو يشدها، يدير un dribble، يدخل لك وسط ال carré، يقدر يدير كره ويبلاصيها لك. راه بحالو بحال دياز. دياز تا هو بحكم اللعب في الاسبان وكيعتمدوا على هذا، ما كيمشيش ويدير لك كيبغي شمس يدخل. الدين لا. جاسم البارح كان عنده un autre jeu عاوتاني différent على دياز، يمكن عنده ذاك كي شوية كيلعب متفتح، كي يشوف الوقيته اللي كيهز عينيه ولا شي حاجه، كيدير centre ولا كيعطيها لك في axial وانت جاي. كاين اختلاف ما بين الزلزولي البارح ودياز، وما بين شمس الدين الطالبي طالبي. وجاسم. على اي قدرنا نسالو mi-temps بداك الشيء، بديك الحركيه، deuxième mi-temps سجلنا، ولكن عاوتاني علاش كتقول اش وقع في les deux buts؟ جوج بيوت في نفس الطريقه. من بعد les 2-0، شنو هو اللي خلى؟ لانه هي من حق الباراغواي هي اللي غادي تضغط. ولكن راه المشكل اللي كان هو كنا واحد الوقيته كنخليو فراغات مهولة في الدفاع، alors que حنا رابحين ب2-0. Le test اللي درنا تسجل علينا هدف، يمكن تانولا، مزيان اللي تانولا في ديك الوقيته، لان كان يقدر يعطيك un temps de jeu مازال الباراغواي. ولكن راه موراها ماركا. المهم من موراها ضربه راسية خانت. شو دابا بونو كيجبد الكواري اللي هذيك البارح في الارض. ولكن راه خلاو بوحدو خاوي. oui je sais، ولكن ما شوف c'est comme ça، c'est comme ça، هذا هو ال football السي عدنان. الا هذاك ما خليتيش بوحدو ولا هذاك ما غلطش، ما يتماركا حتى شي بيت وما عمر الكره ما تكون. اللي خصو يكون هو انت كندوي على défensivement، خاصك دير احتياطات، لان انت غادي مقبل على مباريات ديال كاس العالم. خاصك دابا، انا بالنسبة لي اللي خصو يتعالج دابا اكثر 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 هو الدفاع. باقي كنهضروا عليه من la Coupe d'Afrique وقبل من la Coupe d'Afrique. من la Coupe d'Afrique. وكيهضر عليه الجمهور المغربي كامل، باقي ما عندناش احساس على انك انت tranquille. d'ailleurs ربح هذاك الحكم فرنسي، راه دار شي تدخلات انا كنظن في امريكا ما غتكونش. عقلوا اش كنقول لكم. بحالاش؟ des fautes. اش من حالات؟ شي وحدين. اللي صفرهم. اللي صفرهم. oui. باش نقول لك. راه بحال الماتش ديال بحال شكون ديال الاكوادور. شي تدخلات بالنسبة لهم هما راه عادي. عادية. انت جاو. انا كنقول لك حيت اللي غيغلط ويمشي بداك على انه راه البارح انا شفت des fautes دارهم الفرنسي هنا وهنا، تيبان لي بانه attention. وحنا d'ailleurs شفنا امريكا وشفناها في الفروق. يعني على حسب الأندية. الحكم، الا كان الله يعطيك امريكا الصحة. الجنوبية ولا الاندية اللي شاركات شفنا بزاف ديال الحويجات اللي ما توقع كسيده وكيدير ليه. voilà، ما كاينش مشكل. نوض. اذا انا كنظن بانه grosso modo على نتيجة مزيانه كتخلي moralement لا المدرب ولا اللاعبين، من بعد داك الشيء اللي وقع في كاس افريقيا، تخلي على انه الدراري شوية يزيدوا عاوتاني يكسبوا الثقه. دابا كيبقى الخيارات، واش ما كنتوش باغيين تشوفوا حريمه البارح عاوتاني مرة اخرى؟ دخل في الاخر 82 ولكن لا، ولكن شوف، انا الله يرضي عليك عدنان، انا كاع هذوك ديال 85 والفوق هذاك انا واش البارح ما كنتوش تقدروا تشوفوا؟ علاش ديال 85 فوق؟ زعما التغييرات هذيك ما كتكون كتكونش غير هذه عندها واحد ما عرفت، بالنسبة ل un attaquant كتعطيها ملي كتكون محتاج، بعض المرات انت متعادل ولا منهزم، عندها يعني كتكون فعاله. Surtout في 10 يعني 15. عنده علاش يدخل. عنده علاش. اما ملي كدير لي des changements اللي كيكونوا بحال كتقول انت غير pour غير عرقو. عرقو صافي وكمل ديك 90 دقيقه. انا كنت كنقول واش نتوما متفقين على انه ما تقدروش تشوفوا البارح حريمات titulaire وتشوفوه ربما. وتشوف العيناوي جالس ولا شي حاجه، وتخليه هو بحال اللي كيلعب في الجيش، هو l'axe ديال milieu terrain اللي هو كيقدر. مول السوارت. الله يعطيك الصحه، ولكن هادو حويجات على اي. البارح كنا شفنا اربعة تغييرات تقريبا في الدقيقة 66 وثلاثة تغييرات في الدقيقة 82، تقريبا شي سبعة اللاعبين اللي دخلوا. ما كيبانش بان دوك التغييرات اللي كانوا وقعوا عطات بزاف، وخرجت فرقه ودخلت فرقه في واحد الماتش مع فرقه اللي باراغواي قويه، هما اللي تسبوا في ذاك البيت ديال تخربقات الفرقه. يعني وقبل كاس العالم، يعني واش مزيانه ولا لا؟ باقي بغى يدير، هو ما عندوش الوقت. شتي يكون وهبي عنده مازال متسع من الوقت و les matchs. و les matchs ما تلقاش كاع غادي يدير لك هذا الشيء كله. دابا بحال كيحط كاع هذاك الشيء اللي جالس بغى يوريه كي، ولكن انا je pense ما نقدرش نحكم على واحد اللاعب في هاد الظروف اللي تكلمتي عليها، وانت قلتيها انت راسك، جاوبتي قلتي انه هادو كاع اللي دخلوا ما كاينش هذا. احنا واحد الوقيته كنا كنقولوا على وليد، كانوا الناس كيعيطونا تيقول لك علاش les changements ما كيعطوناش تغيير، حيت غير واحد القضية احنا باقي تناكدها لكل شيء، باش احنا راه دابا حاليا هذا المدرب هذا ما غادي تحسب عليه حتى صعيب الحال. ما عندوش الوقت. هذه وحده لعب deux matchs amicaux مزيان، ما كاين حتى شي مشكل، شاف داك الشيء اللي شاف. الاختيارات اللي غتكون نهائية غتكون صعيبه، انا من بعد ما تبقاش عندك ساهل دابا دير la liste. ما يبقاش، لا ماشي دابا، غادي يبقى عندك الوقت اللي توصل الوقت ثم هذه النقطة هذه اللي قلتيها فخر الدين، ما بقاش عندك شي ماتش قبل اعلان la liste. اش كنقول لك انا دابا؟ انت غتعلن دابا la liste. تولي خصك دير la liste، وهذيك la liste عاد غتلعب les matchs وكتصعب عليك الامور، من بعد غادي تولي خصك محبوس في واحد هذا. فنتمناو خير، لانه صراحة اللي جاي كيف كيقول منير وكنقولوا حنا كاملين، اللي جاي هو اللي صعيب، لانه انت مقبل على منافسه حنا قلناها بالطقس ديالها. انا شفت غير المنتخب الفرنسي كيفاش راكب في واحد الطيارة وهذا، وتيقول لك بانه دابا كيشتكيو من changement ديال لا، من ال trajet. Déjà في ميريكان هما مشاو وتيهضروا على وكيهضروا، قال لهم ديشان، قال لهم المواصلات ملي كتكون غادي. وفين كقطر. هما راه ماشي غيديروا لك قدامك شي واحد يتم غادي بك ويخوع عليك الطريق، راه الميريكان يتحبسوا. شكون انت؟ لعب انت ولا شي شغلك انت ودي تلعب، سير تلعب، لا توقفني انا تقول لي الله لا تستي والله لا. شفنا واحد الطريفه. سمعت يا سي. حبس الطريق ولا خليني انا مريح هنايا 5 ايام باش يجي. لا ما كاينش داكشي دابا. المشكلة ملي كتمشي عند هادو وكندا وهادشي ما كاينش، كاين حوايج كيداروا ما معاهمش اللعب. وكنا شفنا واحد الطريفة ديال منتخب بلجيكا فاش وصل للمطار، طريقه باش تقلبوا. تشكاو منا. تشكاو منا لانهم فتشوهم، كيقلبوا لهم في السباط ديالهم الحوايج، هما زعما des stars جايين ديال بلجيكا. ولكن ما star star غادي سميتو. لو كان ما سوقيش. كاين فرق ما بين star وما بين دولة ديال الاجراءات. سمعتي السي، راه ما ديرش الفرق. انا متفق معاك. تلبس sous-vêtements وتدخل دير اللي بغيتي، تبقى غادي داخل هنا وخارج هنا. كاين واحد الحاجة اللي كانت وقعت البارح مورا الماتش في التصريحات ديال السيباري وديال الترغالين. على من؟ اصحاب اللايك. اصحاب اللايك. غير واحد النقطة اللي خاصنا. شكون هذا اللي سولهم هذا السؤال؟ كاين الزملاء في الرياضيه، وكاين حتى السيباري دار واحد ال post انستغرام من بعد ذاك اللايك اللي داروا على باب كاي والاحتفال، قال بانه راه وقع بالغلط، بانه غير دار j'aime بلا ما يشوف داك الشيء. ولكن النقطة اللي خايبة ولات في الكره دابا هو انه قال بان العائلات ديالهم تعرضوا للاهانه والسب والقذف على قبل لايك. فشي حوايج ولينا كنشوفهم مؤخرا في كره القدم، ما عاد اللي كيلوحوا التصويره ديال ولادو، عاد ما صراحة شي حوايج اللي ما خاصهمش نبقاو نشوفهم في الكره، وهادشي تميه بزاف منير. هذه ديكتاتوريه مواقع التواصل الاجتماعي. انا عندي واحد الراي، حتى اللعاب اللي كيخرج اللي كيقول لك راه ما انتبهتش، حتى هي فيها. لا، هذه ممكن نتكلم عليها، ولكن باش يخرج يقول لك العائلات ديالنا كيتصلوا بينا حيت كنتعرضوا للاهانه والسب على قبل لايك في انستغرام. انا غير كيف قلت ذاك النهار، نتمنى ملي كتسمى خليه التواصل ديال الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم حتى هي يكون داخل فيها هذا الشيء، حتى هي توقف على التواصل ديال اللعابه ديالها مع المحيط ديالهم صافي، لانه يمثل المنتخب. نمشيو نتفاعلوا قبل ما ندخلوا في الجزء الثاني من الحلقة ديال اليوم، نتفاعلوا من بعد. جايب لي استجواب. راه استجواب. انت جبتي لي هاد سميتو، انت كتوصل لي انا شي حوايج اللي انا ما كان. ما نعرفهمش انا واش كاينين ولا ما كاينينش. دير like. دير like. دير حتى تافدوا من.